ايه شوبت كثير. ايه كثير شوب. في محل فيولو؟ Hi. Hi. لوين واصلين الصبايا؟ ولا صراحة المشوار كثير بعيد، ما بدنا نعذبك. لا ولا يهمكم، ولو إذا كان بعيد بيقرب. هي صراحة طالعين على الأرز. اوه على الأرز يا عيني، الأرز فشخة يا حية. لك شو فشخة يا خيي، ببيروت نحن. لك لعيون الصبايا الأرز بيصير فشخة. ولا على أكيد؟ ولا نطلع يعني؟ تفضلوا. رح نطلع. تفضلوا. شو عم يا ساتر يا رب. شو حبيبي؟ لك منين طلعت لي ولك موريس انت هلا بهاللحظة؟ ميرسي مرور. حبيبي موريس. ميرسي جوج. خلص مشي الحال؟ خلص روحوا bye. Okay bye. لك شو ميرسي؟ لك شو ميرسي وما ميرسي؟ على شو عم تشكرهم بتعرفهم؟ اصحابي هيدي مرور، هيدي من جوج. لما بدي اخذهم على الارز. ما انا بدي اطلع على الارز عفسون. مين؟ انا. وشو جوني عم يسالوني لكن اذا رايح على الارز ولا ما رايح على الارز؟ ما انا اذا بدي اوقف autostop ما رح توقف لي انت عفسون. ايوه. فوقفت النسوان لانه انت بتوقف بس النسوان عفسون. هلا انا وياك راس براس من هون للارز؟ ايه عفسون. لعما شو هالنار هذا؟ يلا طلعني على الارز عفسون. بلاها لك موريس. بدك بس بتطلع النسوان عفسون؟ لك بتاع لك هلا على الارز؟ فشخة الارز، مع اساس قلت لهم فشخة الارز كرمالكم. فشخة للنسوان، ما لك الارز. هيدا عفسون اللي بعرفه، بس بيطلع النسوان ما نسوان وفشخة للنسوان. يخرب بيتك، امري لله. يلا سوق عفسون. يا مغيث على هالنهار. اسمي موريس عفسون. لك شو خصك انت؟ يلا مشي. بشرف رح نمشي. عفسون انا واقف على السوبر ماركت هلا. ليش شو في بالسوبر ماركت؟ بدنا نجيب قنينتين بيرة ولوز. ارمي. بتاكل لوز عفسون؟ مبلا باكل لوز. بيرة ولوز ونسوان عفسون. يا حبيبي. الله لا يوفقك.